أدهم ماسك شنطة كبيرة فيها قلة وفيها حصيرة، فيها بطة وفيها قطة، فيها زيتونة وفيها فطيرة. أدهم ماسك شنطة وماشي، راح مدرسته ولسه مجاشي، حد يا ناس يندهلي عليه، ما تعشاشي وما تغداشي. أدهم ماسك شنطة متينة فيها فرخة ووزة سمينة، فيها معزة وفيها خروف، فيها مانجا وبلحة وتينة. أدهم أشطر منه مفيش، يجمع يطرح يضرب جيش، يكتب اسمه كمان بسهولة، كان عصفور وترقى شاويش. أدهم أمن نومه متيس، عايز ياكل أكل كويس، كريم شانتيه وكفتة بانيه، يعملهم طباخ الريس. أدهم جاب علبة ألوان وقعد يرسم لوحة جنان، كل الناس اتلموا عليه زي الوردة في البستان. أدهم مرة طلع له حرامي ماسك سنجة وخنجر حامي، أدهم قام ببساطة ومسكه وده علقة صحيح قدامي. أدهم مرة عمل له مغامرة، حب يعدي شارع غمرة، 100 عربية و100 أتوبيس، بعد ما دسهم عملوا معامرة. أدهم أصل شجاع وعنيد، ساعة الزنقة يبقى شديد، يمسك شومة ويضرب نار، يهزم 100 بضربة إيد. أدهم برضو كمان غلباوي، يمكن قسطة ويمكن حاوي، عايز يبقى طبيب جراح علشان بين الخلق يداوي. أدهم لازم يبقى وزير أو بأقله. أدهم واحد ماله زي، واسأل عنه ولاد الحي، طريقه واحد طوالي والناس طريقها رايح جاي. أدهم أنت ما تعرفهوش ويمكن حتى ما تفهمهوش، مصري خواجة الله أعلم، برنيطة من فوق طربوش. أدهم شهير في بلاد برة لأنه عالم في الذرة، مطلوب يسافر بعد يومين يعمل له قرشين بالمرة. أدهم لبس عمة وزعبوط وراح مسافر على أسيوط عشان يفتش على الأملاك ويشتري شوية زلوط. أدهم عطر اسم الله عليه، الناس تقول له سعادة البيه، يسمع كلام بابا ومامته واخواته دايما جوه عينيه. جده محمد. أدهم 2007. أدهم صورته في الأخبار، شجاع وياكل ولع ونار، ياكل لوحده ديك رومي وصحن فول بالزيت الحار. أدهم ده أصله واد فنان، حساس ويفهم في الألوان، تكعيبي حوشي تأثيري، سريالي رسمه جنان في جنان. أدهم ممكن يضرب لخمة لو حطيت قدامه اللحمة، أو قول يعني صحن كوارع حيقوم بيهم وسط الزحمة. أدهم دايما صاحي وواعي، ما بيغضبش من غير داعي، هادي وراسي ومخه كبير، لكن مرة عض صباعي. جده محمد.